أمطار غزيرة هطلت على المغرب في الأسابيع الأخيرة، وكميات مهمة منها تخزنت في السدود والأحواض المائية للاستفادة منها لاحقا. على المستوى الوطني ولحد الآن قارب المخزون المائي لمجموع السدود بالمغرب معدل 50%. الامطار الحمد لله عطات واحد الواردات مائيه كبيره، وصلت لحوالي 2 مليار و155 مليون متر مكعب، مما ساهم في رفع مخزون السدود من 37% الى 48%. والحمد لله حاليا المخزون المائي كيوصل يفوق 7 المليار متر مكعب في جميع سدود المغرب. وباعتبار أن الموسم المطري لم ينتهي بعد، يتوقع الخبراء أن تتعزز مخزونات السدود أكثر وتنتعش المياه الجوفية والآبار في حال هطلت المزيد من الأمطار والثلوج في الأسابيع المقبلة. غير بعيد عن مدينة الرباط يقع هذا السد سيدي محمد بن عبد الله، واحد من أكبر السدود في المغرب، تصل سعته لما يقارب المليار متر مكعب. الآن وبعد الأمطار التي هطلت مؤخرا قاربت نسبة امتلائه 64%. وفيما يوظف هذا السد لتوفير إمدادات مياه الشرب لما يقارب 8 ملايين شخص، تخصص سدود أخرى لتخزين المياه الموجهة للري والزراعة. وكلما هطلت الأمطار بغزارة وامتلأت السدود والآبار استبشر المزارعون بموسم جيد. البيار فيهم الماء، الأرض فيها الري، كل شيء الحمد لله، كل شيء مزيان. المنتوج فلاحي دابا هذا العام الصابة تبارك الله، العام زين. تفاؤل يمتد من أوساط المزارعين الصغار ليصل إلى أصحاب المزارع الكبرى والمصدرين. الجميع يتطلع هذه السنة لموسم جيد ومحصول وفير. صادرات المغرب من المنتوجات الفلاحية والمنتوجات الفلاحية المحولة فهي